هلأ فرصتي. أبوجة المسكينة، مو مهم قديش رح تحاولي، أنا ما رح أخلي نارين يكون قريب منك أبداً. نارين، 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 في نارين عم تسمعني؟ بترجاك في رد علي. نارين حاول تقوم، يلا لازم نروح من هون بسرعة، المكان ما آمن. بوجة. بوجة. نارين قوم قوم. يلا نارين بسرعة. ما في ولا طريقة فيك تحافظي فيها على نارين. لك اتركيها، بعدي عنا، اوعك تقربي، عم لك اتركيها، اتركيها. قومي اتركيها، بعدي عنا لشوف. بعدي عنا وخلينا نروح، يلا. يلا اطلبي منا انه تبعد، اعملي هالشي بطريقتك. بعده، يلا لشوف. طيب فيني افهم انت ليش عم تدعمي نارين فياس؟ انت شو بتقربي؟ السيد نارين فياس بيكون زوجي. زوجي؟ ساتيش؟ سيد ساتيش، أنا حابب أعتذر منك لأنه أنت تحملت كثير بسبب المقال اللي منشور بالجريدة، لهيك أنا كثير بعتذر منك. لا لا يا هريش، أنت مانك بحاجة لتقدم الاعتذارات، وبالحقيقة أنا لازم أعتذر لك. نحن تسببنا لكم بإحراج كثير كبير. أنت رجال كثير لطيف. طيب خلينا ننسى كل شيء صار. أنا حابب أعرف إمتى مخططين لزواج أنوش، ناطر عرسه بلهفة. بأقرب وقت ممكن، رح حدد موعد العرس خلال يومين وخبرك. طيب. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.